بسم الله الرحمن الرحيم. جميع المهندسين اهلا وسهلا بكم. معاكم مهندس عصام القاضي. دلوقتي ان شاء الله نشرح الماكرو الخاص بمشروعات البلامنج. طبعا في البدايه لازم احدد الاوتوكاد يونتس او الملف المفتوح قدامي ده بوحده ايه. انا عندي بوحده المتر. بعد كده في عندي 4 صفحات او 4 تبويبات، وهي الووتر سبلاي بايب سايز، دي عن طريقها بحدد طار المواسير بتاعه الايه امداد بالمياه. تمام. عن طريق الصفحة دي هنشوف ازاي بالتفصيل ازاي هقدر. الصفحة التانية هي الووتر درينج، نفس الطريقة. ازاي احدد القطر الخاص بالبايبنج الخاص بالووتر درينج، وطبعا كله عن طريق الجداول الخاصة بالاي بي سي، سواء كان في الووتر سبلاي او في الووتر درينج. كلها طبعا مرتبطة بجداول الاي بي سي المدمجة في البرنامج، والبرنامج بيقرا منها بشكل اوتوماتيك. الحاجة التالتة هي الشوب دروينج، ازاي ارسم بقى الشوب دروينج الخاص بالمواسير والقلبو والالتهات والقطع المختلفة علشان اعمل اي مشروع بلامينج. واخيرا البايبنج سيرفي، عن طريق الصفحة دي انا بقدر اعمل حصر للمواسير والفيتنج زي ما هنشوف دلوقتي. اول صفحة عندي هي الووتر سبلاي بايب سايز. لو كليكت عليها تظهر لي الصفحة دي. القيم اللي موجودة دي قدامي كلها دي قيم الستاندر الخاصة بالفيكشر يونت لجداول الاي بي سي. طبعا الانترناشونال بلامينج كود او الاي بي سي هي الكود المستخدم في مصر ومعظم دول الخليج. طيب لو في كود تاني حضرتك شغال بيه، ممكن اجي هنا اوبن داتا واغير القيم دي زي ما انا عايز. هنا بحط الكمية او كوانتيتي اللي انا عايز اصمم عليها الماسورة الموجودة. على سبيل المثال لو قلت المشروع اللي قدامي ده كده ادي الووتر سبلاي، وواخد منه وصلة للسخان، وده بيغذي لي هنا 2 قاعدة حمام اللي هي الفلاش فالف زي ما احنا شايفين. وفي عندي 2 لافاتوري هنا، وفي 3 لافاتوري في العيادات الخاصة. ادي 1 2 3 داخل لهم مية سخنة ومية باردة زي ما احنا شايفين. هنشوف ازاي هنحدد الاقطار الموجودة عندي طبقا للفيكتشر يونت. طيب انا عندي هنا اول حاجة. طيب انا دلوقتي عاوز احدد قطر الماسورة الرئيسية اللي داخلة بتغذي كل الايه الدور ده. فلاش فالف. تمام. بابليك في عندي منه 2. وعندي 5 لافاتوري زي ما احنا عارفين، 5 لافاتوري من نوع البابليك. اجي هنا واقول كولد زائد هوت، الاقي البرنامج جمع لي القيم الخاصة بالكول زائد هوت لكل الايه المجموعة دي كلها. بمعنى ادي 2 في 10 فيكشر يونت لكل واحد، في يبقى مجموع 20، زائد فوق في 5 مضروبة في 2 يبقى 10. 10 زائد 20 يبقى 30 فيكشر يونت زي ما احنا شايفين. والسيستم عندي هو فلاش فالف. فالبرنامج تلقائي بيقرا من الجداول الخاصة اللي هي الموجودة هنا طبقا لعدد الفيكتشر يونت. بيحدد الجي بي ام. كل الجدول ده مدمج في البرنامج وبيقرا منه بشكل اوتوماتيك. الماسوره دي فيها شايله 30 فيكتشر يونت. وده معناه ان هي بتشيل لحد 42 جي بي ام، وده بيخلي لي القطر بتاعها 2 انش. والسرعه اللي ماشيه في الماسوره برضو اتحسبت تلقائي، بقت 4.29. طيب لو انا غيرت الماسورة دي خليتها 1.5، هلاقي ان السرعة في الماسورة 7.63. مقبولة مادام هي في نطاق الرينج بتاعي. لو جيت هنا على التصميم الموجود هلاقي ان فعلا قطرها 1.5 بوصة زي ما احنا شايفين. طيب بعد كده اقول insert data، هلاقي هنا البرنامج حط لي كل الداتا اللي انا عايزها. يبقى دي الداتا الخاصه بالرايزر او الماسوره اللي داخله تغذي كل المجموعه دي. قال لي ان التوتال فيكشر يونت 30، والووتر فلو بيكون 42 جي بي ام، والبايب دايمتر 1.5 بوصه. وده سرعه سرعه الميه اللي ماشيه. فانا لو غيرت هنا القطر هلاقي السرعة بتتغير معايا اوتوماتيك، واقدر انزل الداتا كلها زي ما احنا شايفين طبقا للسرعة المناسبة لي انا كمصمم في المشروع. لو عندي بقى مجموعة كبيرة فبحط هنا الاعداد اللي موجودة عندي، وليكن 20، 10، او وباجي هنا في ال WC واحط مثلا 15 WC طبقا للمشروع بتاعي. يعني الماسورة اللي قدامي دي شايلة قد ايه، وبلاقي هنا ادي المجموع بيتغير
طبقا للماسورة دي شايلة مية سخنة او مية ساقعة. وطبعا لما بغير هنا فلاش فالف او فلاش تانك زي ما احنا شايفين القيم كلها بتتغير طبقا لجداول الاي بي سي زي ما احنا شايفين. الحاجة التانية هي الووتر درينج بايب سايز، ازاي بحدد اقطار شبكة الصرف. طبعا دي القيم الخاصة بالدرينج فيكشر يونت للاي بي سي. وبرضو بنفس الطريقة لو انا شغال على اي كود تاني غير الاي بي سي فبفتح القيم دي وابدأ اغيرها زي ما انا عايز. طيب تمام، انا عندي هنا مثال بسيط. لو انا مثلا عاوز احدد قطر الماسورة دي اللي هي شايلة المجموعة دي كلها، فهي شايلة زي ما احنا شايفين ادي 4 لافاتوري و4 كمان، يبقى شايلة 8 لافاتوري. وشايلة فلور درين 1 2 3 4، شايلة 11 فلور درين. فباجي هنا بكتب عادي ادي الفلور درين، باجي عند الفلور درين واقول ان هي شايلة 11 فلور درين. وباجي على الليفاتوري بقول ان هي شايلة 8 ليفاتوري. تمام كده انا حددت الايه الفيكتشر او الدرينج فيكتشر اللي الماسورة دي شايلة. اقول هنا صم، الاقي البرنامج جمع لي كل القيم الخاصة هنا طبقا للكميات الايه اللي موجودة. زي ما احنا شايفين ادي 8 في 1 يعني 8، وادي 22 يعني المجموع بيكون 30 فيكتشر يونت. البرنامج جمعهم بشكل تلقائي. انا باجي هنا بختار بالنسبه للدرينج هل هي هوريزونتال برانش. طبعا الجدول الموجود هي الجدول ده مدمج في البرنامج، موجود اوريدي في البرنامج، والبرنامج بيقرا منه بشكل اوتوماتيك. لو رجعت هنا تاني فانا عندي هنا هل هو هوريزونتال برانش دايمتر ولا فيرتيكال 1 انترفال ولا 3 انترفال ولا مور ذان 3 انترفال. طبعا ده بالنسبه لي بيكون هوريزونتال، وادي القطر بتاعه بيكون 4 بوصة. وبحط الايه، وباجي هنا اقول انسيرت داتا بكل بسهولة، وبحطها في اي نقطة على الماسورة. وليكن هنا ادي البرنامج حط لي قال لي ان الماسورة دي شايلة 30 ووتر درينج فيكشر يونت وقطرها 4 بوصة علشان اعمل درين لكل الايه المجموعة دي. طبعا كل الشبكة دي هي عبارة عن هوريزونتال، اقدر ان انا احسب القطر بتاعهم. مثلا وليكن القطر الماسورة دي فهي شايلة الايه المجموعة دي كلها. فبمجرد ان انا بحط العدد هنا وبختار الماسورة دي عبارة عن ايه، فالبرنامج بينزل لي القطر الخاص مثال تاني على الفيرتيكال ستاك. لو انا مثلا عاوز احدد قطر الستاك اللي هنا اللي هو مجمع ال WC، هو 1 2 3 4، مجمع 4 WC. فباجي هنا وعلى ال WC طبعا بخلي كله اصفار، وباجي على ال WC بحدد نوعيتها وليكن اللي هو برايفت ده، وبقول ان دي 4. وباجي هنا بقول صم، بلاقي البرنامج هو جمع لي اللي هي 4 في 3 يعني 12 درينج فيكشر يونت. وقال لي ان الفيرتيكال، وعلى حسب بقى هو 1 ستاك ولا 3 ستاك ولا مور ذان. في باجي هنا بقول ان هو فيرتيكال 1 ستاك مثلا، وهنا ممكن اخليها 4 بوصة طبعا عشان ده الستاك ممكن اغيرها مفيش اي مشكلة. لكن طبقا للكود او طبقا للحسابات هي قيمتها بيكون 3، لكن في العادي ان كل الستاكس بيكون في حدود 4 بوصة. فبعمل انسيرت على الستاك دون في اي نقطة فاضية، هلاقي البرنامج هو قال لي ان التوتال فيكتشر يونت للستاك هو شايل 12 وقطره 4 بوصة اللي هو لل4 WC الموجودين هنا. الشوب دروينج عن طريق البرنامج بقى الموضوع سهل جدا. ادي كل البايب والفيتنج الموجودة بكل الاقطار المتاحة في رسومات البايب. هنشوف المثال الموجود قدامنا ده ازاي هنرسم المثال ده كدبل لاين من خلال الماكرو بتاعنا. اول حاجة عندي هنا في كوع 2.5 بوصة، فبرسم الكوع 90 2.5 بوصة. بحدد القطر هنا بسهولة واختار ال3 نقط. النقطة التانية بتكون في الكورنر. ادي الكوع اترسم معايا بكل بساطة. وبعد كده بحدد البايب بتاعتي 2.5 بوصة برضو، بحدد القطر. وادي النقطة الاولى والنقطة التانية. تمام ادي البايب اترسمت بكل سهولة.
بعد كده في عندي ريديوسر من 2.5 ل2 بوصة. باجي هنا ريديوسر من 2.5 إلى 2 بوصة، وبحدد ادي اول نقطة اللي هو على القطر الكبير، والنقطة التانية على اي نقطة في الخط علشان احدد الاتجاه. ادي الريديوسر اترسم، وبعد كده برسم الكوع ال45. ادي الكوع 45 2 بوصة، برضو بثلاث نقط. النقطة الأولى على أي نقطة في الخط، والتانية في نقطة التلاقي، والنقطة التالتة بتترسم على الخط التاني. ادي الكوع 2 بوصة اترسم، وبعد كده ارسم الماسورة دي اللي هي 2 بوصة. تمام، ومن النقطة دي لحد النقطة اللي هنا ادي الماسورة ال2 بوصة اترسم. بعد كده عندي كوع تاني هنا 2 بوصة، 45 برضو. ادي النقطة الأولى التانية التالتة، ادي الكوع اترسم، وبرسم الماسورة من هنا لهنا 2 بوصة برضو. ادي الماسورة. تمام. زي ما احنا شايفين الموضوع بقى سهل، والشبكة شكلها جميل، والخطوط بتترسم بكل بساطة. بعد كده عندي هنا تي unequal تي من 2 بوصة ل1.5 بوصة. unequal تي من 2 بوصة، ده اللي هو المين بايب بتاعي، والبرانش بتاعي بيكون 1.5 بوصة، وترسم بنقطتين. النقطة الأولى في نقطة التلاقي أو نقطة التقاطع، والتانية على خط المين. ادي الايه، ادي التي بتاعي اترسم زي ما احنا شايفين. القطر ده 1.5 بوصة، وده 2 بوصة. اجي ارسم البايب بتاعتي اللي هي ال2 بوصة من النقطة دي الى النقطة اللي هنا. تمام. ادي الماسورة 2 بوصة اترسم. بعد كده برسم الخط اللي هو 1.5 بوصة. برضو برسم الكوع الاول. ادي الكوع 90 ب1.5 بوصة. تمام، بثلاث نقط. ادي النقطة الأولى والتانية والتالتة. كذلك لو عاوز ارسم كوع صاعد من هنا كده، بحدد نقطتين. ادي الكوع الصاعد اهو اترسم من بسيط جدا بكل بساطة. بعد كده عندي البايب 1.5 بوصة، بحددها من هنا. ادي البايب من النقطة دي الى اخر الخط، والبايب برضو من هنا لهنا 1.5 بوصة من هنا الى النقطة دي. ادي البايب 1.5 بوصة. تمام. بعد كده برسم الايه اللي هي الريديوسر من 1.5 الى 1 بوصة. ادي الريديوسر من 1.5 الى 1 بوصة. تمام، والريديوسر برضو بنقطتين. النقطة الأولى على القطر الكبير، والنقطة التانية على أي نقطة في الخط. ادي الريديوسر 1.5 بوصة إلى 1 بوصة. تمام، وبعد كده برسم ايكوال تي 1 بوصة. ادي الايكوال تي 1 بوصة. هنا انا ما كلكتش على الخط مظبوط، فالتي جت معوجة، فبدلتها كده، بقول ديليت بكل بساطة، واقول انتر، وبعد كده برسمها تاني. ادي النقطة الاولى وادي النقطة التانية، كده التي اترسمت بشكل مظبوط. وبعد كده البايب بتاعي 1 بوصة، ارسم ال3 بايب من اول هنا لحد اخر الخط، والبايب التانية، والبايب التالتة. تمام، الى اخر 1 بوصة. زي ما احنا شايفين المجموعة كلها اترسمت بكل بساطة وبكل دقة في الرسم بتاعي لشغل سواء كان درينج، او سواء كان ووتر سبلاي، او سواء كان درينج، وبكل الفيتنج والاطوال المختلفة للمواسير. واخيرا بعد ما اخلص البرنامج بحتاج اعمل سيرفي للبايبنج والفيتنج الموجود عندي في المشروع. لو قلنا مثلا المشروع اللي قدامنا ده عاوزين نعمل سيرفي او حصر لكميات واطوال المواسير والاقطار المختلفة والفيتنج الموجودة. ادي البرنامج الموجود عندي هنا في البداية الفيتنج سيرفي. ممكن اعمل سيرفي من خلال البلوكات. لو قلت انا سيلكت فيتنج بلوك واخترت البلوك وليكن ده،
هلاقي البرنامج كده عدلي كل البلوكات الموجودة اللي بنفس الاسم ده واحطهم مثلا في اي مكان، وليكن هنا. الاقي كده البرنامج قال لي ان التوتال كوانتيتي اوف بلوك اي 90 بقطر 32 114 ايه 114 ايه بلوك او 114 ايه كوع من النوع ده. لو اخترت حاجة تاني، اي نوع تاني من الفيتنج، وليكن مثلا التي، وليكن دي، هلاقي كده البرنامج عمل لهم حصر كل البلوكات اللي بنفس الاسم، واحط المجموع بتاعهم هنا. ادي هو ادي التي التوتال كوانتي اوف بلوك تي 90 32 ملي، دي العدد بتاعهم 109. طب بالنسبة للبايب، انا هنا بحدد قطر البايب اللي انا عايز اعمل له حصر، وبختار الايه البايب الموجودة عندي. مثلا لو قلنا 1 بوصة، واختار الماسورة بس كده. تمام، الاقي البرنامج اهو حط لي الطول بتاع الماسورة في المربع ده. لو اخترت ماسورة تانية، وليكن الماسورة دي، هلاقي البرنامج جمع لي الطول بتاعها على طول الماسورة اللي قبلها. فبالتالي اقدر اجمع كل المواسير اللي هي بنفس الايه بنفس القطر، مجرد ان انا اعمل سيلكت عليها كده. فالبرنامج زي ما احنا شايفين بيعد وبيجمع الأطوال كده، مجموع كل المواسير اللي اخترتهم دي 4 متر و15 سنتي. لو قلت هنا insert text واحطها مثلا في المكان ده، الاقي البرنامج قال لي ان التوتال لينس اوف بايبس 1 بوصة. طبعا 1 بوصة لان المختار هنا واحد بوصة. قال لي ان هو كام 4 و15. لو اخترت قطر تاني وليكن 2 بوصة، واخلي دي 0، وبنفس الطريقة برضو بختار، بكلك بس على الخط زي كده، فالبرنامج بيجيب لي مجموع الأطوال في المربع الموجود قدامي ده. تمام، بيجيب لي مجموع الأطوال كلها في المربع ده. ولو قلت insert text، هلاقي هو البرنامج قال لي الاقي البرنامج حاطلي ان توتال لينس للماسورة 2 بوصة 3 و69. فبالتالي اقدر احدد القطر من هنا كده، واختار اي مجموعة من المواسير، وبعد كده اعمل insert text. لو عندي الخطوط عبارة عن دبل لاين، طبعا دي خطوط سنجل لاين. لو هي دبل لاين فبكلك هنا كده علشان البرنامج يجمع الأطوال كلها ويقسمها على 2، بحيث يديني الطول الحقيقي للخطوط بتاعتي أو للمواسير بتاعتي. وطبعا الأقطار بحددها من الجزء ده. شكرا على استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله.